أزول فلك خالد. أزول فلك مرزوقة كما. السلام عليكم. أمزوالون فون جمعة إذا جاء السيا. قال avec le tribunal Nefgaïs, c'est pour exiger la libération inconditionnelle de Melk Berdesh. Iglen, c'est un des animateurs les plus importants, les plus dynamiques de la Wilaya Nefgaïs. يتوحبس وسنة قاعدان ثورة مثلا ديال الحبس نسحس فطاس فنشتاقي يجيمرني قوسني يتوطف تسند دي مغناسن نتسدي وكنا نسوتر لا ليبيراسيون انكونديسيونيل نسالة مساقي ادي فغوة ذي الدوي ذناغي وكان هذي يغال تواشول تسدي تزوارة لغاطر نطار تواشولين ني مغناسن لنا إثيسناتي وكان ديال ذي الجهد اكن إلا نسكيرا ولا ياقي نوزمو ميك تمورت الجزائر ديال ان شاء الله تلويث تلليت مورتنا. دونك كمي كماسان الهلاكه كي كورونا اذا بوغي يجمع مغنسن يمشي عشا كثموت القبائل مي ايور اي بوكو بلوس. الحكومه مصفاطلين اقلاقا ادينا دي لي سوليسيون وين تيديرن يمذانن ادي سوجد لي موان وكنا بروتيجينين ما نسنا فاطانا كين كورونا ادي سوجد تيغناثين يوكن يرقازن الناغ واشولين مزانن لي جن ويخدم راه وسعنا ميم باس واش راه ما قرن تيغناثين تودار سنسن ديال الوقت ولا يقلا قد كان شتاقين تيتعقد يمكن ديال الحباس مغناسان ذا نشتاقين يسفكان باللي لاناليز النغوت غليطاره باللي الحكومه مصباطلين يزمر هذه السنه le corona, le pouvoir est en train de tirer des dividendes du corona mondial. Une petite analyse en 2001 avec les attaques les deux tournées américaines. شفي غوال نسي الحسين يتحمد هنا دوال باللي لي زاتاكني لي دو تور جومال سيتي اون اوبين بور لو ريجيم ولكن il va faire valoir l'argumentaire انتي اسلاميست l'argumentaire sécuritaire ولكن هذه مانتوني مانيس دايور اطاسي اكس خدم كونشتاكي يرزا خديمي تواخذ منه قبل ولكن تيني كوميسيون دونكيت انترناسيونال كونتر لو ريجيم سيكلتاكي داغن الهلاك كوليو نعيو تيموغلي وين فين يعنان لا سونتي فين يعنان لا بريزون شارج دو سيتويان الحكومه مصباطلين يزرا ارغورس كورونا نتيذت راه يسنقرن ما جيتينا يسنقرن ليمانيتي مي كورونا راه يسنقرن تا لا ريفوليسيون بيرمانونت باسيفيكا كينا يكفدان لو 16 22 فيفري ذينا يجن ادنيني باللي اوي ذاك يكشم الشك مازالوا فهمنا راه الحكومه مصباطلين ولذاش دوقي على كورونا لاق الهلاك لاق يمكن تقارن لاق الفاكسان لو فاكسان ينس يتنادي في ديوا كنا غير فاكسينين كنا ونتكمل راه ونتنا غير ونساعدين البروجي تداينا غيجان الساقين نساد نسوثر لا ليبيراسيون ملك برداش باسكو نعاون دمغناس نتقراولا لكن نروح على البرج دايور كان دار لو فيرديكت في غسول الشريف ساعدين 9 شهور ديال الحبس بلا ما يتواش تشرع لكن ابراهيم العالمي مالوريزمون ديال الحبس اكزاكتومون اول يفلاس انت الصباحيه هذه عندنا بالعام ابراهيم العالمي كني ذاك الدنيغ يسعدنا شحال الحبس زران بلي ما نكون ذاك فكاس نروح سواطاس كمثلا بور اكزيجي لا ليبيراسيون الناس اسمي يخدم دي زاكسيون دو سوليداريتي افيك لي سيتويان تفيد لا بوليس تنتورا كوينتر البروكورور نسرم وخدمنا راه موندا دي بون سرم سرعان مي كني يبغوا لي الحال نكوني راني لي ذل ساكن راني لا كويس اللي ديتوني كتمورت للجزائر لان ديال المزيان ذي جلفان لان ان بو بارتو على ناسيونال لان دي الجي يظلين عدن دي الجي كتيميمون ان بو بارتو سي بور دير كو لا ريفوليسيون اي لي ناسيونال لي زاريستاسيون اي لي زاتاك كونتر لا ريفوليسيون سا لا ديمارش ناسيونال دو ريجيم مي خسر انت غمر النظام مليح وسنتي قلتاكي لا بريسيون ياكي وكني السيك ذنوي كاع النظام لخاطر زرنا كي يفوز لا بريسيون كابيلي مثلا لا فورس دو ريزيستونس et de repli sur place
نطاس فايقا غيجن كوني ادنيني باللي الحكومه مصباطلين ويبدل لها الحكومه مصباطلو يتبدل لها لخاطر تالوف لا ناتور وتبدل لها غاس تعرض يبدل شويه حكا ادي سبقنا معنا الدوله تمصباطل جيك فنان افثم الثاني نفس من غيوي نفس محقراني يفذان قسمي قموت عبان راسا اغي جنا دنينيا افريد نعبان سي لا بريموتي دو بوليتيك سور لو ميليتير افريد نعبان سي لا بريموتي دو لانتيريور سور ليكستيريور افريد نعبان سي لا ريجيوناليزاسيون اترافير لا ريبارتيسيون ناسيونال في 6 لي ريجيون فايقن كوني البروجي نغساكي ما تبغي كاكني توالير بلي لا ريفوليسيون citoyenne, scénario pour la concrétisation véritable de la philosophie du 1er novembre. باسكو تعرضن اسقارنو ثني دي ثورين كذا نكوني ساقي ذي نوفمبريا ذي صوماميا ذي المزيان فيفري ذي المزيان نو من نو نيالاس داينا غي جانا ديني غاول كان يسرفض بيسك تون في كايت غنيت السوثرا مغناس لا ريفوليسيون استخدامنا طاس الحكومه استخدامنا طاس تيخنا ناسين زمرن الساقي لو فاتيم ذنو نتلسونا رتيكما مينا كاكينين اثن لا ريفوليسيون يديرانا طان يسنرنين يجاني يصفرورو. On doit tirer les leçons. C'est même تاقي ري بلوكين كورونا إلا قد تنلس إيوا كنا نحبس تاكمام الحكومة مصباطلية الحكومة مصباطلية يبغى أغيوث ترافيرون تلسوار تاكمام نتفق الداري فردان إيوا كنا غيخدم تاكمام تنتا نكوني تاكمام الحكوم ورتنقبيل ذي كروميين ورتنقبيل ذي 63 ورتنقبيل زواراش البرنتون نوار ورتنقبل ساقية دونك هذا راه تجميل تام قرانتي وقاعد تناغن لو فات الله يباركاتني ركاز انت لا ويني مغارن وسندر ذاك الفكايس لنا نظن يقارد باللي تاقي تفراتي الحكومه مصباطليه لا ريفوليسيون وتحبيسارة لا ريفوليسيون نحبس لي مارشنا parce qu'il y a l'appel de l'humanité qui dit pour sauver l'humanité. Mais la révolution, ils ont fait les analyses qu'il faut, ils ont tiré les leçons qu'il faut. ودنوغال ذي الحملة قوامانيز ديانا رئيس نقرن الحكومة مصباطلي ودنوغال سي دي ميليي دي سنتين دو ميليي دي مليون d'Algériens parce que tout le monde a tiré les leçons et nous allons construire un véritable État. Nous allons tout simplement rendre l'État à la nation. Rendre l'État à la nation. Parce que la nation algérienne, la région de Kabylie, les autres régions, ils n'ont jamais gouverné leur propre État. Ils n'ont jamais gouverné leur propre terre. C'est pour ça que l'appel, c'est à la mobilisation pacifique en attendant le jour J qui sera décidé. Aujourd'hui, demain, dans une année, dans un siècle, mais nous allons revenir en force pour les faire partir. لن ينك دي قارن بليك اذا بوغيين الايساي ايزولي الحراك اتي حبس جوست كابيلي نكوني نؤمن باللي تلايوس الحاجه يا مغنسنا يعني سعيد ليكسبيريونس تاع القران باللي قرن ديموسناون وكادي لان دي تكراولا ما تبغي تفهم بيني ضرون داكيا تو في ان ابيل لا ريفوليسيون على ليستوار تمورتنا L'opération jumelle, le premier objectif, c'était de casser la révolte, la révolution en Kabylie pour permettre de la casser à l'échelle nationale. Glizorès, c'est la même chose. Mais est-ce que Southern, au contraire, chaque jour qui est passé entre 54 et 60 de la révolution de Timor et la mobilisation internationale à travers le travail de l'immigration algérienne en France et ailleurs, la question algérienne a été adoptée par les Nations Unies. Aujourd'hui, c'est la même chose. تعرض لنا برزاز جن تقرا ولا ذاك سمورت القبايل يسمورت القبايل والحبساره لخاطر العمر تحبيس ايشي كلتاكي. Nous avons pris la décision sans se rencontrer, mais c'est une décision par contact de l'histoire. Nous avons pris la décision de ne pas retourner chez nous sans la consécration d'une véritable république démocratique et sociale. Et à l'échelle nationale, l'année Swatas, la il a investi depuis 62 dans la division, dans la pression. Mais
الحكومة il a investi 1800 دار هذه فرق بارتو على ليشان ناسيونال دي سيزين معسكر ديك لا جماتنا معسكر اسمه البرمي ديتونو غرمول حاج غرمول دو تيزي دو معسكر نغ تيزي دو بجايا نغ تيزي دو تيزي وزو سي لا ميم ديتيرميناسيون les Rgazens et Ardéens, des véritables militants sont là à mobiliser. Nous allons mobiliser, continuer à mobiliser à l'échelle internationale. Il y a un travail, même dans le confinement, il y a un travail qui se fait. Mais c'est des réalités. Le vent de la liberté a soufflé en Algérie. Personne ne peut le bloquer. Et c'est pour ça qu'il est intelligent. وإلا قرا غدا في نتالوف تاكي كواطاناكين كورونا والسينار وخدمنا سنتظن بغينا غير سي دي ترونسبور بوبليك دي مالادي إلا ترونسبور تي بي ام مارشانديز بغينا تخدمن بلي غير نكون ترونسبور بوبليك دي مالادي فياكي الكثير يمغناسن لي زانيماتور دوكا لكن مالان برونو كونسيونس كو إلا قد نخدم تيكم امين نعاوني مغناس غاديلين إلا كان مسلاي ما نخدم راسومبلمون إلا قيو ان متر كارانا وغد تفنا راه السبا عندي صريض نو سوم اورغانيزي نتورغانيزي منا باش نحارب في منا ايوا كنا نفك ان ميساج لومانيتي لي زورغانيزاسيون انترناسيونال كو نكوني ونلي ورا السبا نتوكر ذاك سمورتنا ايوا كلاني لي السبان الموت الساقيه سلا كورونا تنقيس راه نكوني كلا فيجيلونس ولا قرا نقص كلا فيجيلونس جابيل لي ميليتون ما جاد نقر وشناكم سلا واقيلا تفوك نغوص فوكاري اون طونك ريسبونسابل الى قانيلي سور نو غاردن هكين منا وندو ارزاج جو سوي بيرسوادي جي لا بروفوند كونفيكسيون اون طونك ميليتون بلي اسا الحكومه مسباطلين اكن تفوتي وزي فلايض اكن تفوتي لي ظهور القرار ديالي واش السلامه نكملها منو غاكيا الا كان معاون في لي ديتونيات فغنا كويس باسكو من جالي ديتوني ميم لي ميليتون سنيكشم الشك كاينين ما كيكشم العبد الحبس الجامد الا قد نشوف غير كازنا ادنا رونفورسي منا وندو ارزاز وما يوخريون ادنا رنين 10 وندو ارزاز هذا بوغي يسي كوم سين لا كرا اللي كبرن بغانا دا كنت دي قالوا الناس ادو غنسوزم اذا جديده ما كني وريفلي ويدير اما كنو ريفلي يدير وكذاكي على خاطر عرضنا هذه داخل تهراوله دي زواره نوان تهراوله نكرا كوسانا برينغا تفاك اكدو الجزائري سبقند باللي تهراوله وتسعيوارا وتحبسارا لما يصاوض وكذوذ لي زوبجيكتيف ينس كل لي زوبجيكتيف ينس ماشي فيو تغوسن عندها النظام بغات شنو الفند ويقادي تروحني وكنا سنتفرقن سي القماتين تينكورا يتجنسني انشتاقي دي زوارا تيرا ولا الا دوانشتا يمزانا يلتير لي لو سون كيلفو دونك ويقاداكي زنوزون العرض نسن زنوزوني كبر نسن زنوزوني مغناس نسن اكدود اما اسيف مرد يحمل يتسوي دي زغران يتسوي دي مرضوسن او كي مرضوسن ناقي شبان دولا يكبر ناقي اثني سوس بواسيف البحر على غير نزدقنا راه ديال ويبعد راه البحر وبعدنا راه ما نزدقنا اذا ميرث مس يعطيك الصحه ميرث